حمودي طفل عمره 13 سنة، قبل حوالي 6 سنوات أمه توفت، وبسبب المشاكل ويا مرت الأب حمودي انطرد بالشارع. وين اهلك؟ بالبصرة. حمودي مثل أكثر الأطفال واجهنا به صعوبة إنه نقنعه يدخل لبيتنا. ما راح اعطيك فلوس تاكسي من هسه. لا، مرة ما راح تخسر. بعد ما اقتنع يجي ويانا قال لي أنا أتمنى أستقر بمكان. جاسم، كل واحد هسه احنا، انا مو كبير، ايش قد عمري؟ عمري 53 سنة. من اسافر او اروح المكان، اول اسبوع اكون ضايج ما مرتاح، ليش؟ اولا اخجل، ثاني شيء ما متعود على المكان، ثالث شيء يجوز ما عندي اصدقاء بالمكان، ولكن بس خليه تساعدنا واحنا نساعد وياك، بس تعدي هاي الايام هاي، وراها راح نشوف الحياة تتخبط.